اهلا بكم اصدقائي بحلقة جديدة من God of War Ragnarok. قبل ان نبدأ الحلقة اتمنى تنسون الاشتراك بالقناة ودعمي باللايكات، وهسه تابعوني. تمام، اخر مرة وصلنا لهنا ورا ما خلصنا المهمة اللي عندنا هنا. هسه خلينا نشوف شنو عندنا بعد مهمات. Brother, I've been meaning to ask. Your homeland. I'd heard the gods there wielded every flavor of power you could imagine. Lightning, fire, the whole lot. لحظة لحظة. As did I, for many years. Whoa. Any chance you could recall some of that magic? No. شغلة هنا، لحظة دقيقة. I tried. Magic is bound to the earth. شغلات هنا. When your homeland died. هاي مال شو اسمه، هم زين احنا يمها. Well, probably for the best. Let the past stay in the past and all that. عندنا هاي المهمة اتذكر مال ما سويناها، ما عرفنا بوقتها شلون نسويها، او كان يمكن ناقصنا كم شغلة. اي ذكرتها هذا المكان صحيح. هسه خلينا نحاول نشوف شلون نسويه. زين. اعلى مما يلزم. يعني شنو المفروض نسوي؟ دقيقة بس خلينا نشوف شنو الموضوع. اها نزل هاي، خلاص هذا هو. هسه حليناها بسيطة. منخفض جدا شوية، اني المفروض اصعدها شوية بعد. اي هذا هو، هذا الوضع صحيح. هسه باعوا، هسه نعبر. هاي بالبداية بس انا بوقت ما اعرف شو اسوي. Bet a spark from your blades would cause quite a boom. لا هجرنا المكان، ممتاز. مبين هنا قتالات، مبينة والله. لحد هسه ماكو شيء، بس غالبا ذول حيفاجئوني. لا لا مبين هسه ماكو شيء. زين، لا هسه ماكو شيء، بس لحد الان ماكو قتالات، بس لا يسوون jump scare ويفاجئونه. بس لحد الان okay ماكو شيء. على اي حال هسه نكمل. لحظة ايش يصير هنا عندنا؟ ننزل جوا، ممتاز. هاي لازم نفجرها اعتقد. اي بالضبط، اي ونفجرها، ممتاز. لحظة شنو؟ صار عندي حريق بال شو اسمه، صابت بحريق شوية مال الانفجار. قتال هنا لا شنو؟ لا هسه لحد لا ماكو قتال، هم زين. كل شوية عبالي واحد حيصير قتال وياه. نكمل نشوف شنو عندنا طريق بالله بعد. شنو هاي؟ لحظة. والله دخل شو. زين هنا نزلنا، شنو بعد؟ وين ننزل؟ لا لا هنا ماكو شيء اعتقد. لا هو احنا جينا من فوق، مو جينا من فوق احنا. لو ايش كم طريق صار؟ لحظة هنا اكو طريق صعدة. So this is why an entire realm hates you. Deservedly. Didn't say it wasn't. I'm just, well, I know how it feels. طبعا كانت مهمة مال ممير. زين ننزل منها لازم. لا لحظة، الفأس هاي. نضرب هذا ونوقعه، نوقع هذا، خلاص قضينا عليه. هذول شنو؟ لا هذول هيش ماكو شي بعد. هاي كتابات هنا نقراها. قرأنا كتابات، اكتمل العمل. زين شوية انت وخر. هسه نعبر منه. فكرة جيدة. لحظة شنو صار؟ لازم اتوقع هسه نصعد. هسه health نا اي شوية يحتاج لنا health نا، يحتاج health. كمل health نا هسه، ما عندنا مشكلة. هسه عندنا سالفة ال صعد لي فوق منا. زين هسه ايش عندنا؟ ها، لحظة لحظة لحظة، افتهمت. اتوقع لازم هسه ننزل ال crank من هناك. اي افتهمت، اعتقد افتهمت. هسه ننزل ال crank لازم من هنا. باعوا، مو بالله صعده ولا نزله؟ لا، نصعده مو ننزله. اي بالضبط، نصعده. لحظة، هاي شنو؟ لا لا، ما يحتاج ننزله، ما يحتاج ما يحتاج. هسه لازم نرجع نصعد لي فوق. صعدة من لي فوق رأسا. اتوقع اكو صعدة منه. لا لا، ماكو صعدة منه. صعدة مو من هنا، صعدة من مكانها الصحيح اللي هي منه. اي بالضبط. هسه okay، صار عندنا مكان صعدة بالضبط منا، ونكمل منا شوية. هاي مكانها يراد لها كم شغلة، كم سالفة نسويها، بس يعني مو كل صعبة. نصعد ويا فريا ونكمل. هاي وصلنا المكان، نستعد لازم لان ويا قتال حيكون، توقعنا هذا الشيء. ونضربهم وندمجهم، ذول النار فاستخدموا عليهم الجليد، وهذا نفنشه بطريقة مثالية ونخلص منه. باعوا مال الجليد رأسا تخلصون منهم بسهولة. اثنينهم شمرتهم منه. بقى احد لو شنو؟ اوه هذا شوية قوي، خلينا ننتبه منه. مو شو قوي يعني، شوية. لا لا. اوه حركة ممتازة. ناخذ health، ناخذ health، ناخذ ال health الاخير بعدهم. كل شيء تمام هسه. اوه نفتح هاي قطع. وطفينا هاي المحرقة الأخيرة. It is done. If you could call so meager a task done. A wee drop out of the Asgardian occupational bucket. You must live with your deeds, but do not be troubled by them, brother. Oh, and why not? You were given an impossible problem. Do not blame yourself for failing to solve it. I'm sure the dwarves would feel differently. This doesn't fix things. No, but it is a start. ممتاز، باعوا خلصنا من خدمات أسجارد. Lunda could make use of that Svartalfheim slag we collected. Bit of a reward and all that. هسه ننزل ندفع هاي، صار عندنا منها مختصر رأسا حتى ننزل من السلسلة هسه حتى نشوف المهمة جاية وين حناخذها. المهمة مو بعيدة منا كلش، روح التمرد. هسه عندنا هاي المهمة حتى نخلصها بهذا العالم، نحاول نخلص المهمات بنفس العالم. تمام. لحظة، هاي مين دا يقول لنا؟ لحظة، هاي مين هسه هنعبر؟ المفروض مقفول هذا المكان، مين نعبر لازم؟ شوف لنا لازم مدخل ثاني، لازم اكو مدخل ثاني. لحظة، شنو ممكن كلها مقفلة منها. One summer, a local laird of renowned eccentricity chose to sequester himself with a small coterie of kinsmen and followers. The aim of their woodland retreat was to achieve enlightenment through study and discipline. They took oaths to brook no distractions until they became wise men. Distractions? Aye, women, drink, mostly women. As you can imagine, things deteriorated quickly. By autumn, tempers were frayed and wisdom remained in short supply. One day, I watched as the laird and his brother took their hunt. There they found, at the banks of a river, a lady as fair as any they'd left behind. Let this wait. Stay alert. شنو قتال ولا شنو؟ لا. Hand over that Svartalfheim slag. I can make something with it. I knew we'd left something behind. Hell of a job. job you did at Ragnarok, General. Wish I could have been there to see you and Sindri take down Thor and Odin. That is not what happened. Yeah, maybe not, but it's the story I like best. Important thing is, Odin's paid in full for what he did to Brock. I know it doesn't fix what's broke, but it ain't nothing. خلينا نشوف ايش تقدر تسوي. تمام، هسه خلصنا تطوير القدرات مالتنا. هسه نتوجه نكمل، نشوف المهمة وين صارت. لحظة، النهاية. هسه ناخذ القارب ونكمل بالاتجاه الثاني، شوف شنو ينتظرنا بعد. تمام. You don't like riddles, eh? No. Oh, you just haven't heard any good ones. Here. I'm tall when I'm young, short when I'm old. What A happened? candle. Yeah. Heard that one before? No. Oh. Well, did you like it? No. وصلنا. اوه، خلينا نحذر لان اكو هنا قتال. We're heading in the right direction to find that large dwarven statue. Durlin's hammer shouldn't be far behind. Right side, incoming! خلينا نحذر، ذولا مزعجين شوية. اوه، صديتها. قضينا على واحد، بقى الثاني لا. وجهنا لهم ضربات، هذا قضينا عليه. لحظة لحظة، وين وين؟ هاي وينها؟ أوه. هاي اكو حد يصيبنا؟ قضينا عليها. لحظة، هاي كم واحد؟ كم واحد؟ دقيقة. لحظة، عندي فكرة، عندي فكرة. لا هنا هنا هنا، لا هنا. أريد أضرب الأسهم الصوتية هنا. ممتاز. نفنشه هسه. قضينا عليه. ممتاز، وقعناه. وهذا يعطينا. ممتاز، باعوا نستغل البيئة، استغلوا البيئة اللي يمكم حتى تقضون على الأعداء. وبمناسبة استغلال البيئة عندنا شغلة نقدر نستغل بيها بطريقة صحيحة. باعوا. أوه، وين؟ فاستغلوا البيئة بشكل صحيح بالقتال. لا. لا. قضينا عليهم، تمام. خلصنا كل القتالات وياهم. اوه، هاي شنو؟ هاي مين تجي بعد؟ هاي شنو؟ لحظة، هاي مين هاي؟ هاي تختل فجأة، هاي عرفتها. على أي حال بعدين نشوف موضوعها. كان يكون هنا حجارة نسيناها، ما انتبهنا لها. Not the first time someone's told me that, I suppose. زين. That dragon looks remarkably lifelike for a sculpture. سيطلع فعلا حقيقي، مو منحوت. زين، خلينا نشوف موضوع الصندوق أول. الصندوق شنو اللغز الموجود بيه؟ بس لازم نصعد لي فوق، لأن ما أدري شنو الأشياء اللي لازم نسويها حتى نفتح الصندوق. ما أدري أشوف شعال أو شيء، بس احتمال نلقى فوق يعني. زين، نقدر نستخدم الرمح. لا، هذا مو هيك، هذا حتى نصعد. Is someone there? Please, I need help. ايش بيه هذا؟ Well, to put it simply, treasure. The cache just over there, to be precise. My son and I, we came to these isles to uncover its riches. I feared it was too dangerous, so I came alone and was, well, seemingly proven right. Is that why you haven't moved on? My son. I suspect he went in search of the second half of the treasure. Please find him and tell me his fate. If you require a reward, you may help yourself to the treasure. It doesn't matter to me anymore. كنز المفقود. We were sailors once. Left Midgard to seek our fortunes elsewhere. Close to succeeding. My boy, I'm so زين، اكو شيء طريق من هناك، اكو شيء من هنا. اشوف شنو اكو منه اصلا. مبين عليه اكو تحدي هنا وقتال. خلينا ننتبه، نحذر. اكيد اكو قتال، يعني اكيد. خلينا نحاول اذا نقدر نذبه منه. استخدم عليه Bifrost، والله مو شيء سهل. قتاله مو سهل، مو سهل هذا. خلينا نحذر قتاله. لا لا ساعديني. لا، الاسهم السحرية. بكت ينصاب، صعب ينصاب بال لا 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 لا. وضعي صار سيء. لحظة، شلون قاعد يجدد طاقته؟ لحظة لحظة، طاقته شلون قاعد تتجدد؟ شنو السالفة؟ طاقته شلون قاعد تتجدد؟ قاعد نضربه وتتجدد طاقته، شنو الموضوع؟ بس اخذت له هي فريا حتى استخدم الرمح. لا لا لا، ممتاز ممتاز. ضينا عليه، نفنشه هسه وقت نفنشه. فنشناه. ضينا عليه بطريقة صحيحة، فنشناه. ممتاز. ايش راح نحصل يعني من ورا هذا الشيء؟ عظمة متحدث ما واضح كان زين يعني حصلنا شيء يسوى. هسه نكمل طريقنا. اكتشاف اقليم لوحة رونية. ايش راح تكشف لنا هاي اللوحة الرونية؟ كشفت لنا عن شيء هناك، بس خلينا ننتبه. اكو هذا. زين، عندنا هذا. نحاول نشحن طاقة قدر الممكن. نستخدم، لا نوجه له ضربة. والله مو سهل. لا لا لا، نستخدم Bifrost. ممتاز. لا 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 لا، صابني. خلينا نحاول. لا لا، انتبه من ال Bifrost، عندنا مشكلة لل Bifrost. نحاول نوجه له ضربة براسه. مو سهل والله قتاله، يعني ما راح يكون شيء. ممتاز. خلينا نستخدم الرمح. لا الرمح الرمح. الرمح وينه؟ يلا نزرع بيه كم رمح. هسه نفجرهم. والله ما دا يأثر بي، شنو الموضوع؟ شوية راد فري ساعدنا والا الوضعية محصل سيئة. First enemy. ممتاز، ضربته فرقية. ما معقولة انه ما قاعد ينصاب بكل هذا، ماكو شيء تقريبا قاعد يأثر عليه. قوي والله، كلش قوي. نوجه له هاي ضربة. خلينا نحاول نوخر شوي عنه، نبتعد. اي يلا بسرعة بسرعة نقضي عليه. ممتاز، ونفنش هيك بطريقة ممتازة. هذا كلش قوي ابدا، مو سهل، بس هم زين فنشناه وعرفنا شلون نقتله. لحظة شلون اكو هنا health وينه؟ Well, if there's more of these Asgard fragments out there, the Einherjar will هذا continue health. to be a nuisance for the realms. Only if we do nothing. زين، اثنين The health realms اخذنا. will never heal if they remain. How many more? Only one way to find. اوه فتحنا طريق هسه. صندوق عندنا هنا، اول شي ناخذه. وهذا الكنز يمكن اول شي. بقايا مقساة. Durlin's hammer. المطرقة. Still in one piece after all this time. Unlike Durlin's resistance, I suppose. We will take this to him. لحظة، قاعد اسمع صوت كأنه. هاي شنو هاي؟ لا هذا سهم هيجي، ماكو شي. اخذنا المطلوب، بس قاعد اسمع صوت مو طبيعي كأنه والله. صوت فد شي. اوه هاي الكائنات. يلا ماكو مشكلة، اذا هاي الكائنات فهي سهلة. اوه لحظة لحظة لحظة، مو سهلة مو سهلة مو سهلة هاي. هذا الكائن شوية بصعوبة، خلينا نحذر من الشغلة. ماكو سهل، ماكو سهل بالموضوع هذا، مو سهل. خلينا نحذر، بس مهما يكون. اوه ايش قاعد يذب علينا؟ لحظة، هاي شنو؟ هاي شنو؟ ايش قاعد يذب علينا هذا؟ لحظة، وضعية مو سهلة ويا هذا. اسمع هيك، بعد نستخدم القدرة مالته، نقدر من نغرس بيه الرمح ناخذ القدرة مالته نستخدمها. الرمح يعطي هواية أفضلية. الرمح قتاله كلش حلو، بالقتال رهيب صراحة. على أي حال أخذنا كل الشغلات، قاتلنا هذولا، دمرنا التفاصيل كلها، أخذنا health. ها هي. لحظة اكو شنو؟ جذاذات وحش. ممتاز. هسه ايش ينتظرنا ما ادري. لحظة شنو؟ هاي شنو؟ هاي شلون فتح هذا؟ وين نسينا شو اسمه الفأس مالتنا هاي؟ لحظة شلون ندمرها؟ هاي لازم اكو شيء متفجر نفجر عليها. ها فهمت. اي توقعت نلقى هاي. فجر لنا هاي الاشياء باعوا. زين هسه خلينا نفتح ذاك الطريق اللي عندنا اللي قدام. فتحنا الطريق هسه، تمام. Fancy a riddle. If you fancy a boot to the head. Riddle solved. Get that thing to shut سهلة سهلة. هاي الشغلات نقدر نشمر عليها من هاي. لحظة لحظة لحظة، الموضوع مو هيك، الموضوع مو هيك. الفأس الفأس لازم نقضي على هاي الشغلات الصغيرة ولا ذولا ما يتأثرون. لحظة نقدر نشمر عليهم هاي الشغلات باعوا. هاي وين راح؟ هذا صغير، زين صغير، هذا صغير. لا لا ممتاز. ونوجه له هاي الضربة، نقول له الله وياك، قضينا عليه. Between the creatures and all the debris, no one could have made it out of here alive. خلينا نفجر باقي الشغلات، ناخذ health. استخدموا البيئة مالتكم، حتى استخدموها بالقتال، تفيدكم. انفجارات، استخدموا كل شيء. فجرنا. اوه، زعيم، زعيم اورمستنجا. شنو؟ وين هذا الزعيم؟ هذا؟ Grim, headed your way, fast! معقول هذا الزعيم يعني؟ لا لا، والله لحظة، شنو هذا ال damage الفظيع؟ قضينا عليه، قضينا على الزعيم. والله damage فظيع ترى. زين، سنكمل. زين، مستوى المهمة زين يعني. The tunnel must open up just ahead. شلون راح نفتح؟ لحظة لحظة لحظة، شلون نفتح هذا؟ الشغلات هاي المتفجرة واللي ورا صارت. لحظة بس القى طريقة، لازم القى طريقة. اتوقع ما ادري اقدر اشيلها واعبر، لا ما يصير، ما ادري. او اقدر اشمرها، لحظة اشمرها، ايش قاعد اسوي؟ عادي اقدر اشمرها، مو في المسألة يعني. حتى لو هذا الموجود وينه؟ حتى هذا موجود، اقدر اشمرها انا، شو العلاقة؟ هذا خلص. حتى لو هذا موجود اقدر اشمرها وافتح الطريق. هذا هو، فتحنا الطريق. هسه نكمل. شوف شنو عندنا والله هنا. عندنا هذا الصندوق، اي حناخذه، له علاقة بالمهمة مالتنا. حجر شحذ، قطع فضة. زين. We will find him most certain. Really? His request isn't a distraction? He does not know his son's fate. Okay then. زين. ثمار الصناعة. لحظة لحظة لحظة، موضوع الموقع okay، بس لحظة شنو هاي؟ Kratos, don't you have a way through that door? ما هو هذا قصدي أنا. نقدر ندخل من هذا الباب. شوف وين يودينا. لا هذا بس شي، بس كنز يعني. معقول هذا الباب بس كنز؟ غريبة والله. Found something good? Yes. زين. لازم نكمل من هنا بعد، بس اكو كان صندوق، لحظة ما عرفت، ما فهمت شنو موضوعه اصلا. هاي منا وين حنروح؟ يعني وين حنعبر منه؟ لحظة. ومنا اكو طريق من هاي، بس اريد اشوف شو اسمه. اكو كان صندوق فتت يمه وما شفت يمه فد شي يفتح الصندوق، فدا اشوف شنو الموضوع قبل لا اكمل. والطريق اصلا ما ادري منين، اساسا الطريق ما ادري منين. بس خل ارجع ارد اشوف الصندوق، موضوع الصندوق. هرجع على موضوع الصندوق. لحظة، اكو شي هنا هم نسيناه. لحظة لحظة لحظة، هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي من هاي؟ هاي وحدة من الأفاعي البيضة. Another one already? Great! Why exactly do you keep popping up, little one? Does your boss have you spying on us? No, that wasn't our intention. You must believe me, I am here solely to serve as a guide, but only if you want. It's standard procedure. Well, you can rest easy. We'll get these back to Ratatoskr. Thank you. And again, sorry if I offended you. I promise I'll be more helpful next time. Jumpy little fellow, huh? لقينا واحدة من هالمهمات مال السناجب، مال السنجاب هذا. هاي الأفاعي الصغيرة البيضة. احنا هنا نريد نشوف موضوع الصندوق، شنو موضوعه؟ زين، موضوع الصندوق، لأن كان اكو صندوق، وين الصندوق كان بالله؟ لا لا مو هذا، اكو صندوق كان جوا. اكو صندوق كان جوا، مو هو صندوق كان جوا لو خربطت؟ يعني مخربط، ما اظن مخربط، اكيد صندوق كان جوا. Please find my son. خلاص فهمت، والله فهمت. ابحث عن ابنك، okay، ما عندي مشكلة، بس هاي ما لي شغل The remains بيها. are old. His son is surely gone by now. It costs us little to make sure. Really? ها، ابنه قريب منا اصلا، اقترابنا يم ابنه احنا اصلا. What manner of creature is that? Dead. هاي نقدر نجمدها؟ اذا جمدناها ايش صار؟ Okay، هذا واحدة من الاحرف، بس شلون نوصل لها؟ منين نصيبها اساسا؟ هاي واحدة دمرة، قفل من ثلاث اقفال. هاي واحدة لقينا، شوي اماكنها صعبة، بس هيجي. ها، هذا الحرف الثاني، بعد لنا حرف واحد. هسه دمرنا اثنين، بعد ثلاثة، ليصير كله يم المي مال النافورات. هذا رحنا له. هذا الحرف الاخير فوق باعه، وهاي انفتح الصندوق. شو ايش حيعطينا؟ تفاحة حيعطينا لو مال الغضب؟ مال الغضب طانا، زدنا الحد الاقصى للغضب. ممتاز والله، شي نحتاجه ضروري. حلو، ممتاز. زين، هسه نكمل نشوف مهمة هذا وين صارت. تمام، هسه نكمل نشوف نكمل نتبع المهمة. مكانها تغير، وصل هناك صار وكنز فوتناها، بس ماكو مشكلة. Mining rigs disabled, it seems a bit fresher out here. لحظة، مين That منا؟ seems. اي. Is. You're right. Thanks, brother. اي بالضبط، وصلنا، قاعد نمشي صحيح، مكان قاعد نمشي بيه صحيح. اي قربنا نوصل. لا ابتعدنا، شنو هاي؟ شلون ابتعدنا؟ شلون وصلنا؟ والله ما ادري. As I was saying about the laird and his brother, all summer they'd upheld their oath to avoid the بس هو first هنا. woman. اي هو هنا. Here before them stands a fair maiden in need of their help to cross the river. Set that aside for now. Come. قريبين من المهمة، خلينا نحذر خاف قتالات جاية. كمل. حلوة تفاصيل مال هذا العالم، حلوة والله، تعجبني صراحة، مال الأقزام. قربنا نوصل، ندخل منها لازم. You again. I hope you're back to clean up the mess that extra head of yours made. We have done it. In addition to destroying Asgard and ending Odin's rule, so you're welcome. Your hammer. Thank you. With Odin gone, this will be a nice reminder to folks. Of what? That we didn't give up. And we won. حلو، قائد الثورة، أخذنا تروفي عليها هاي. Never expected to see مطرقة. this thing again. مقسم الجبال، هجوم روني خفيف، حلو حلو. زين هسه خلينا نطلع، خلصنا هاي المهمة، نشوف لنا بعد مهمة أخيرة بالحلقة مالتنا. هذا المكان اللي احنا بيه مال ابن الروح، نلقى لازم ابنه لهذا الروح حتى قبل لا نغادر العالم. نحاول نخلص الأشياء مال العالم الموجودة وننتقل لمهمات العالم اللي وراه. شوية بعيدة، لحظة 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 قبلها، لا لحظة لحظة لحظة، خلينا نشوف إذا نقدر نسافر. يعطينا لحظة لحظة. Brother, somewhere out there there's a riddle you'd enjoy. I'm going to find it. Do not. Once No more for spoken. now. Focus. نريد بالمكان اللي احنا بيه سفاتلهايم، ننتقل انتقال سريع، بعد انتقال سريع يوصلنا قريب من المكان المهمة، بدل هذا نقضي الطريق كله. باعونا ننتقل انتقال سريع رأسا نوصل. زين حلو، خذنا أكثر من نص المسافة منا ونعبر المكان المهمة. من يوم هذا الكائن اللي حررناه. Wow. As I was saying about the laird and his brother, all summer they'd upheld their oath to avoid the touch of woman. Yet here before them stands a fair maiden in need of their help to cross the river. The laird doesn't miss a beat. He hoists her onto his shoulders, carries her across, sets her down, doffs his cap, and fords back across to his brother, who is dumbfounded, can't even bring himself to speak. The day stretches on, the laird carries on hunting, and his brother quietly gnashes his teeth down to powder. Finally, the dam breaks. "Brother," he cries, "how could you do it after everything we've sacrificed? How could you break your vow like it was nothing, carrying that lass on your shoulders like you were a Shetland pony?" The laird صندوق just جديد smiled. وقتالات جديدة. "I set that lass down across the river." Prepare for a fight. قضينا على هذا. هذا اخرك. قويين والله ذولا. ونقضي على هذا، نفنشه. وجدار ذولا. لحظة لحظة. عندنا هنا تحدي من هذولا. التحديات هاي مو سهلة بالعادة. على الرغم من كل الموجود، بس التحدي مو سهل يكون. اهو. ضينا على هذا. The Hipcrace battle that grave will provide. عندنا قتال هنا شوية حيكون مو سهل. ما نجرب نفتح الصندوق أول. برأيي نجرب نفتح الصندوق أول ووراها نشوف موضوع القتال اللي هنا. زين، الصندوق أول وحدة عندنا هاي ندق الأجراس. أنا ما أحب هاي ندق الأجراس لأن بيها وقت وتعال لازم نضبط الوقت. هاي أول وحدة، بسرعة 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 بسرعة. ثانية، بسرعة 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 بسرعة. أخذنا الصندوق. هاي سهلة كانت، بالعكس سهلة كانت. وأخذنا تفاحة، حصلنا واحدة. لازم 4 تفاحات حتى نزيد ال maximum health مالتنا. حصلنا واحدة. هسه نشوف موضوع القتال. ما حنتوقع صراحة شيء سهل، القتال حيكون أكيد صعب. قتال هاي المخلوقات كله صعب، نتحضر لازم زين. بقايثر المخيف، وجه ضربات بسرعة. ممتاز، نحاول نوقف ضرباته. بس لازم تعرفون تسوون له باري وتتفادون ضرباته. تحاولون تتفادون ضرباته، بس هو شوي بصعوبة بسبب ضربات الصعق مالته. تتفادى الضربات مالته. ممتاز، لازم تسوون parry ضرباته. تقدرون تلغون ضرباته هاي اللي يسويها وهو يصعد اذا ضربتوه بال face. هاي شوي ما انتبهت لها، لازم اظل اوخر منها واراوغها، لان اذا صابتنا حي شو اسمه. لا هذا مشكلة، مشكلة هذا. هاي الحركة من يسويها ممتازة لكم، تلحقون دمجوه بمستوى زين. المشكلة ضربات الصعق مالته ما يعطي مجال. هاي ممتازة، من يسوي لكم اياها فرصة تدمجكم، بس لازم تعرفون توقيت صحيح توخرون منها. اوه والله كان صابنا بضربة هو. مشكلة هذا، مشكلة شوي لازم نتفادى ضرباته. استخدم المهارة مال فيس هاي حلوة. اوه قاعد يوخر. نشوف ايش راح يسوي. صبناه كم ضربه. توقعت راح يسوي هاي. هاي شوية مزعجة يسويها بس ماكو مشكلة. اخذنا health ممتاز. مشكلة هواية حركات عنده. هسه نستخدم الرمح. نتفادى هاي لازم. ممتاز. الرمح حلو يلحق ندمجه بيه. ممتاز صبنا بالبايفروست. ممتاز ممتاز. وايد يستخدم هاي المهارات مالته. تفادى ضرباته. بس خلينا نحذر منه لان ضرباته مو سهلة صراحة. ممتاز ممتاز، ما بقى على شيء، شيء بسيط. خلاص قضينا عليه، هذا هو. واو فنشنا، قضينا عليه. Invoking Lera after what they did. Lera? I've never heard of it. It was a peaceful kingdom, full of artists and poets, but it fell to ruin long ago. And these berserkers were responsible. Them and their accursed King Thrall. What little blood I have still boils at the thought. Your former home, I assume. Let's just take this victory and move on, eh? There is no need to shoulder this burden on your own. Admittedly, you're shouldering the brunt of the work here. Let me worry about the emotional burden. كان والله قتاله صعب، بس قضينا عليه بأسرع وقت. قتالهم ذول ال berserker صعبين شوية. هاي شنو؟ Speak, spirit. Is that Father? I can't see you. I wasn't quick enough. I'm so sorry I abandoned you. Your father is dead. What? How? He went to find the other treasure on his own, to spare you the dangers. It seems that in your efforts to protect one another, you each came to one of these islands on your own, and... I've been such a fool. But... thank you for telling me. Perhaps now we can see each other again. تمام. هسه لقينا ابنه، نروح مال ابنه، طلع ابنه هم ميت. اعثر على الكنز. الكنز. What now? We will retrieve the treasure, then return to the father. What for? To finish what he and his son started. لازم وين ننزل؟ اها قضينا عليه. 17 من 48. زين هسه من I see. The geyser under the water wheel is blocked. اي شفته هسه انتبهت. هذا المكان بيرمح، نفجره حتى نفتح المكان مال ينبوع. صعد هذا هسه نقدر نكمل طريقنا ونسترد الكنز مالته. نوصل لهذا المكان، بس هنا معناته اكو قتال. هاي 100%. اوه شنو شنو شنو؟ هاي واحدة من الافاعي البيضاء اللي لقيناها. You did it, Master Kratos. A spectacular job. Keep it up and you'll become an expert in no time. I can't tell if he was patronizing or if that was just plain sad. Both. We could use that lift, But not while it's up there. لحظة لحظة، ايش قاعد اسوي انا؟ هاي المكان اللي جيت منه لو غيره؟ لا، انا جيت من فوق، جيت من فوق. لو وين قاعد احكي؟ لا، منه. زين، شكو منا وشكو منا. okay، هاي شكو منا. شي نرف. برأيي هاي نخليها على الحلقة الجاية، لهنا راح نتوقف ونكمل بالحلقة الجاية من God of War Ragnarok.